بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم النبيين. إذا نزولا عند طلبات التلاميذ والتلميذات ديال السنة الثالثة اللي كيطلبوا فرض في اللغة الفرنسية، فسوف يعني أقوم بعرض فرض ثم سأعرض تصحيحه. هذا فرض في اللغة الفرنسية interrogation interrogation écrite en langue française. d'accord. قبل ما نبدا نستعرض هاد الامتحان وهذا الفرض، تنبغي نذكركم باللي اليوم في القناة كاينه واحد الامكانيه ديال الانتساب للقناه. الانتساب للقناه يعني تيمكن التلاميذ من مجموعه من المزايا، مزايا جديده. يعني وكذلك فالانتساب للقناه فهو حافز لي انني نستمر في القناه، نستمر في العمل في القناه. فكيف ما كتعرفوا يوتيوب راه يعني بعض المرات كتصوروا على انه كاين ربح في يوتيوب. في الواقع راه ما كاينش شي حاجه، يعني ما تقريبا يعني ملي تيكون عندك المشاهدات ضعيفه، لانه المحتوى التعليمي يعني ملي تتقدم دروس وهذا فغادي يشوفوك غير التلاميذ فقط، التلاميذ اللي مهتمين فقط. دوك العدد المشاهدات تيكون قليل جدا. يعني انا ما كنوصلش يوميا، ما تنوصلش حتى ل 500 مشاهده في النهار، ولا اقل كاع من 500. دوك هادشي اللي كاين. دوك هذا ما فيش يعني ما كاينش حافز اللي كيشجعك انك تستمر في هذا. ايضا كنلاحظ ان بعض التلاميذ يعني تيطلبوا مني مثلا في الاسئله في لي كومونتير، تيطلبوا مني نشرح لهم كذا او نفسر لهم كذا، او راه عملية الشرح كتبغي وقت، كتبغي وقت ياك. ولي كومونتير ما مديورينش لهاد المسألة هادي. في الواقع لي كومونتير الوظيفة ديالهم يعني هو انك تنبهني الا كان شي خطأ، الا كان شي حاجة، الا كان هي وسيلة للتواصل، لكن ما يمكنش ليك تطلب مني نشرح لك شي حاجة. ايضا فكاين الرقم ديالي في اخر الفيديو، الرقم ديال الخاص بهذه القناة، يعني ماشي الرقم ديالي الشخصي، والرقم خاص غير بالقناة، هو في على الواتساب اصلا، يعني ما فيش مكالمة. المهم، ايضا كيصيفطوا لي بزاف ديال التلاميذ كيصيفطوا لي التخراج. المهم الا كان عندي الوقت راني كنخرج، ولكن انا حاليا قررت انني ما غاديش نبقى نخرج الا للمنتسبين، الا للمنتسبين. دونك هذه هي يعني الميزه الجديده اللي كاينه في هذا الانتساب، هو انه يعني المنتسب طبعا اللي عنده امكانيات ماديه، طبعا يعني اللي عنده امكانيات ماديه انه يدير الانتساب. دونك اللي غادي يدير معايا انتساب فيعني انا تنكون ملزم باش نخرج ليه. يعني من قبل يعني كانوا ناس كيصيفطوا لي التخراج، تلاميذ كيصيفطوا لي التخراج، يعني من باب المساعدة، من باب يعني من باب يعني الإنساني، من باب التعاون إلى آخره. فكنخرج اليوم. ولكن يعني كثر عليا داكشي بزاف، كثر عليا داكشي بزاف، فما بقاش بإمكاني نخرج، ولا وقتي كله يعني ما بقيتش قادر نخرج. بالتالي ملي الا درتو معايا انتساب، الناس اللي غادي يديروا معايا الانتساب الان عندي ثلاثه ديال المنتسبين فقط، وانا هما اللي خدام معاهم دابا كنشرح لهم الدروس. وتن يعني تنشرح بشكل فردي، لانه باقي مازال ما كاينش عدد باش نقدر ندير قسم افتراضي وهذا. المهم حاليا عندي ثلاثه ديال المنتسبين هما اللي كنشتغل معاهم، كيصيفطوا لي التخراج ديالهم، شي حاجه بغاو نشرحها لهم كنشرحها لهم في جميع المواد، في المستويات ديال السابعه والثامنه والتاسعه. دونك هذا مكان يعني الا نتوما بغيتوا تدخلوا لهاد يعني لهاد المساله هذه ديال الانتساب، اللي فيها هاد المزايا ديال انه يكون شرح فردي. وايضا الا كان عندكم شي تخراج، الا كان عندكم شي تخرج صيفطوا ليا، فانا تنكون ملزم باش نخرجه. يعني ماشي الا بغيت ولا الا لا، كنكون ملزم، لانه هنايا كاين تعاقد مع يوتيوب. يعني انا درت تعاقد مع يوتيوب في اطار الانتساب، مادام وصلت لواحد المستوى في القناه من الفيديوهات، ومستوى في يعني في الفيديوهات وفي يعني في المشاهدات، وصلت لواحد المستوى يوتيوب كعطاتني الحق باش انني ندير هذه القضيه ديال الانتساب. دونك فوالا. اذا يعني انا تنكون ملزم باش ان اي واحد صيفط لي التخراج فغنخرج ليه ضروري، لان يعني ما كتبقاش خير مني، وانما كتولي خدمه عندي. داكوغ. دونك هادشي اللي كاين. اذا الاخوان انا كنحثكم على الانتساب، لانه يعني الانتساب تنربح منه شويه ماديا. هادشي اللي كاين، يعني تربح منه شويه ماديا، وبالتالي تيشجعني انني نستمر في القناه. هذا ما كان. اذا نبقاو دابا مع الامتحان، مع هذا الامتحان ديال اللغه الفرنسيه. اذا عندنا ان تكست، ان بوتي تكست ياك. بوتي تكست باش كيبدا كازا لو 17 3 2017. داكوغ.
ميرسي شير دونك هاد التاريخ هذا هو التاريخ ديال كتابة هاد النص. دونك غادي نشوفوا دابا هاد النص هذا. Merci cher ami de classe. Merci cher ami de classe. Je vous remercie de tout court de marquer des sympathies que vous n'avez exprimées suite au décès de mon père. Votre présence à ces obsèques, a été très précieuse et m'a apporté un important soutien moral. Toute ma famille en est émue. Encore une fois, merci à vous ainsi qu'à mes respectables professeurs pour le bon geste entrepris par eux. Très cordialement. فوزي. إذن هذا هو لو تكست اللي مطلوب منكم اللي غادي نشتغلوا عليه في الأسئلة. سي سامبل تكست يعني نص قصير ماشي طويل بزاف قصير. غادي نشرحوا لكم في التصحيح وغادي نديروا لي كيستيون. دونك لي كيستيون compréhension de l'écrit 8 بوين عليها 8 نقاط. compréhension de l'écrit يعني فهم النص، فهم المكتوب، يعني فهم النص. entourer la bonne réponse يعني دور على الجواب الصحيح. إذا هنايا هذا سؤال مرتبط بالنص. il s'agit d'une lettre يعني واش هذا النص هو عبارة عن رسالة. إذا هذا il s'agit d'une lettre يعني هو رسالة. النص هو عبارة عن رسالة ديال اش هاد الرسالة lettre de quoi. السؤال هو il s'agit d'une lettre de quoi. هاد دو كوا كاينه في A ولا B ولا C. دونك A شنو هي conventionnel. دونك il s'agit d'une lettre conventionnelle. إلا كانت صحيحة غتدور على A. أو il s'agit d'une lettre personnelle. دونك إلا كانت B غادي تدور على B. وكاينه C أيضا il s'agit d'une lettre message électronique. إلا كانت C غادي تدور على C. إذا هذا هو السؤال رقم 1 عليه نقطة واحدة. ندوزو السؤال رقم 2. Complétez le tableau suivant en te référant au texte. إذا غادي نملئوا هذا الجدول هذا بالرجوع للتكست. ريفيرون يعني الرجوع للنص للتكست. émetteur شكون هو l'émetteur المرسل. émetteur المرسل. destinataire المرسل إليه. destinataire هو المرسل إليه. lieu et date يعني الزمان والمكان، يعني المكان اللي تكتبت فيه هاد الرسالة والزمان اللي تكتبت فيه هاد الرسالة لا دات. formule de congé يعني بمعنى العبارة ديال النهاية، بعبارة ديال نهاية الرسالة. داكوغ. إذن هذا السؤال عليه 2 ديال النقاط، كل خانة عليها 4 نقطة. ثالثا répond par vrai ou faux aux affirmations ci-dessus يعني جاوب بصحيح أو خطأ les affirmations ci-dessus. إذا l'affirmation الأولى يعني الجملة الأولى A فوزي écrit à ses amis pour les inviter. فوزي تيكتب لصحابو باش يعرض عليهم. هذه A. واش فغي ولا فو؟ دوك غتكتب وحده في هذا ليسباس هذا اللي خاوي غتكتبوا فغي ولا فو. شنو هي فغي؟ فغي هي صحيح، فو هي خطأ. B إذا l'affirmation B هي l'objectif de la lettre et de remercie. L'objectif de la lettre est de remercie يعني الهدف من الرسالة هو الشكر. فغي ولا فو؟ إذا تكتب وحده فغي ولا فو. داكوغ. هذا ثالثا. رابعا en plus de ses amis إضافة إلى الأصدقاء كي دوتر فوزي روميرسيل يعني هو فوزي كيشكر الأصدقاء ديالو. شكون آخر كيشكرو؟ كي دوتر روميرسيل يعني هذه عليها نقطة واحدة. إذا كي دوتر يعني شكون هما الناس الآخرين اللي كيشكرهم فوزي. داكوغ. إذا هذه رابعا. نمشيو لخامسا. شنو فيها؟ خامسا تتقول لك trouve dans le texte le formule d'appel يعني trouve يعني أوجد dans le texte في النص le formule d'appel يعني le formule d'appel ça veut dire يعني صيغة النداء. داكوغ. إذا هذه خامسا عليها نقطة واحدة. ثم لدينا سادسا شنو سيقولوا لنا فيها؟ choisis la bonne réponse par une croix يعني اختار الجواب الصحيح بكروة يعني غدير علامة في على بين القوسين. علامة في غادي ديرها بين هاد القوسين هادو غدير فيهم علامة في. داكوغ. إذا شنو هو المطلوب؟ en t'appuyant sur la formule de la lettre
يعني بالتركيز على صيغة الرسالة، صيغة الرسالة. celle-ci a un caractère amical. هذا caractère amical، يعني خاصية أو طبيعة، طبيعة لأميكال سيفدير صداقة أو يعني عفوية، أميكال عفوية. ثم بي ان كاركتير اوفيسيال، بي يعني خاصية رسمية، كاركتير اوفيسيال يعني رسمية. إذا هذا السؤال السادس. نمشيو دابا ثانيا، هادشي هذا أولا. نمشيو ثانيا اللي هو لا لونغ كومونيكاسيون اللي عليها 12 نقطة، لا لونغ كومونيكاسيون. إذا السؤال الأول شنو تيقولوا فيه؟ relever du texte une expression de remerciement، يعني استخرج من النص واحد التعبير ديال الشكر، avec un tensé، يعني خص يكون هذا التعبير ديال الشكر avec un tensé، و ب سون تونسي يعني بلا، يعني باحساس وبدون احساس. داكوغ. ثم كاين السؤال الثاني entouré l'adjectif qui sert à remplacer la subordonnée relative dans la phrase ci-dessus. إذا entourer l'adjectif، إذا l'adjectif qui sert à remplacer la subjonctif، la subordonnée relative. إذا غادي نشوفوا l'adjectif اللي غادي remplacer لنا le subordonné relatif dans la phrase suivante. إذا dans la phrase ci-dessus، dans la phrase ci-dessus. d'accord. إذا les adjectifs اللي عندنا ثلاثة ديال les adjectifs systématique ياك، sympathique و synthétique، systématique sympathique synthétique. اذا الجمله هي اللي غادي نعوضوا هاد، يعني هاد وحده من هاد الثلاثه هادو غادي نديروها هنايا في هاد الفراغ هذا، وحده من هادوك الثلاثه ياك. داكوغ. شنو هي الجمله les élèves ont fait un acte qui exprime leur sympathie. دونك هذيك كامله غادي نعوضوها بوحده من هاد الثلاثه هادو، سيستيماتيك، سامباتيك، سانتيتيك. داكوغ. اذا هاد المسطر عليها، هاد الجمله المسطر عليها نعوضوها بوحده من هاد الثلاثه. داكوغ. انفير فوزي. داكوغ. اذا هذه هي الجمله. ثالثا كي كيل quel émoticône quel émoticône choisirais-tu pour dire merci sur un message, sur un réseau social. D'accord. Mettre une croix devant la réponse juste. Il y a un point. émoticône شنو هي émoticône؟ هما التصاور هادو، هما هاد اللعيبات هادو، هاد ليموجي كنقول لهم حنا ليموجي، هادو هما لي موتيكون، هادي او هادي او هادي او هادي. دابا شنو قال لك هنايا؟ قال لك quel émoticône choisis-tu pour dire merci، يعني شنو هي ليموجي في هاد الربعه هادو غتختارها باش تقول ميرسي في لي ريزو سوسيو. واش الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه ولا الرابعه؟ دونك شنو من وحده فيهم اللي غادي تختار باش تقول ميرسي؟ داكوغ. رابعا relier، يعني relier chaque énoncé à l'acte de communication qu'il exprime. إذا عندنا énoncé ça veut dire جملة، énoncé، chaque énoncé à l'acte de communication، يعني التعبير اللي ديال التواصلي، ديال التواصل كي exprime اللي تيبينو. عندنا monsieur pouvez-vous m'autoriser à visiter le parc؟ إذن هذا السؤال. Monsieur, pouvez-vous autoriser à visiter le parc؟ سيدي هل تسمح لي يعني بزيارة البارك، يعني زيارة الحديقة أو زيارة الملهى. إذن هذا سؤال أول. بي هذا بي bien sûr l'accès est autorisé aux visiteurs aujourd'hui. bien sûr طبعا l'accès يعني المرور est autorisé هو مسموح به aux visiteurs للزائرين اليوم. إذن هذا بي. سي merci beaucoup monsieur، شكرا جزيلا سيدي. c'est gentil à vous، يعني c'est gentil à vous يعني هذا شيء لطيف منك. إذن هذا السي. دي
mais il n'est pas permis d'entrer les chiens. ولكن ليس مسموحا دخول الكلاب. mais ولكن il n'est pas ليس permis d'entrer les chiens. ليس مسموحا دخول الكلاب. إذا هادو هما لي زينونسي غادي نربطوهم، يعني غادي نديرو ربط ما بين لي زاكت كومونيكاسيون اللي مرتبطين بكل اكسيون ا ولا بي ولا سي ولا دي. اذا واحد غوفي اون اوتوريزاسيون رفض تصريح، دوموند اون اوتوريزاسيون طلب تصريح، غوميرسي كيلكان شكر شخص ما، اكسبتي اون دوموند دوتوريزاسيون يعني قبول طلب تصريح. داكوغ. اذا فوالا، اذا غتربطوا سواء مع واحد مع جوج مع ثلاثه او مع اربعه، وبي كذلك سواء مع واحد. المهم يعني غادي تربطوا لي زاكت مع لي زاكت دو كومونيكاسيون مع لي نونسي. داكوغ. اذا هذا هو السؤال الرابع. ننتقل الى السؤال الخامس. كومبليتي لو تابلو سويفون. اذا هذا عليه 4 نقط. سيتوياسيون tu demandes à ton ami l'autorisation d'utiliser sa calculatrice. Tu demandes يعني ستطلب à ton ami من صديقك l'autorisation يعني أن يسمح لك d'utiliser باستعمال sa calculatrice يعني آلته الحاسبة. داكوغ. إذن كيف سوف تقول هاد لا دوموند؟ كيف ستقولها بالفرنسية؟ إذن ستحاولون يعني ابتكار une énoncé يعني pour demander à ton ami l'autorisation d'utiliser sa calculatrice. voilà. إذن سوف تبحثون عن إينونسي. هذا بالنسبة للسطر الأول. السطر الثاني أعطونا لينونسي. لينونسي شنو هي؟ j'aime bien vous remercier de soutien matériel que vous avez apporté à notre association. يعني هذا هو l'annonce. j'aime bien vous remercier de soutien matériel que vous avez apporté à notre association. j'aime bien يعني أحب جيدا أن أشكركم. vous remercier أشكركم de soutien يعني الدعم matériel، الدعم المادي que vous avez apporté à notre association الذي قدمتموه لجمعيتنا. association يعني جمعية. d'accord. apporter هي قدمته. إذن هذا السطر الثاني. إذن عندنا لي نونسي غادي نحددوا لا سيتياسيون. إذن شنو هي لا سيتياسيون اللي فيها هاد اللي غيساعدونا هادو واش refus d'une autorisation, la demande d'une autorisation, la remerciement de quelqu'un ou l'acceptation d'une demande d'autorisation. d'accord. نمشيو للسطر الثالث. السطر الثالث شنو تيقول فيه؟ تيقول لك un garagiste refuse l'autorisation à un automobiliste de stationner devant son garage. un garagiste ça veut dire quoi? un garagiste يعني صاحب الجراج، يعني انسان فاتح جراج، اما يعني داير فيه محل ولا جراج عادي فيه طوموبيل مثلا. ان garagiste refuse يرفض l'autorisation السماح ان اوتوموبيليست يعني صاحب سياره دو ستاسيوني يعني انه يستاسيوني يوقف الوقوف devant son garage يوقف امام يعني الجراج ديالو، امام الجراج. داكوغ. اذا هذه هي لا سيتياسيون. اذا لينونسي كيفاش غادي تكون لينونسي؟ كيفاش هذا الكراجيست غادي يهضر مع هذا الاوتوموبيليست؟ دونك شنو غادي يقول ليه؟ اذا غادي تشوفوا جمله من عندكم باش فوالا. اذا هذا السطر الثالث. السطر الرابع عندنا فيه لينونسي شنو هي؟ لو بروفيسور اكسبت لا دوموند دوتوريزاسيون ا سي زيليف ا فيزيتي فوزي. اذا لو بروفيسور الاستاذ اكسبت يقبل لا دوموند طلب دوتوريزاسيون يعني طلب السماح دو سي زيليف لتلاميذه دو فيزيتي لزياره فوزي. اذا هذه هي لينونسي. اذا لا سيتياسيون غادي نحددوا لا سيتياسيون اللي كتعبر عليها لينونسي. داكوغ. اذا هذا هو السؤال الخامس. هذا هو الجدول للسؤال الخامس. ننتقل الى السؤال الاخير اللي هو السؤال السادس. السؤال السادس شنو فيه؟ classer les expressions suivantes selon les indications du tableau. Elle est à 2 points. Coordonnées de l'émetteur. Cher Ali, veuillez agréer monsieur amicalement. Donc عندنا 4 ديال الكلمات. Coordonnées de l'émetteur. Cher Ali,
veuillez agréer monsieur amicalement. داكوغ. دونك هاد الكلمات هادو واش كيداروا في ان غتحددوا جوج كلمات اللي كيداروا فين كيداروا في ان لتر اميكال. لتر اميكال يعني رساله عفويه، رساله ديال الصداقه، يعني رساله عاديه ما فيهاش الرسميات. هذه هي رساله اميكال، لتر اميكال. ثم عندنا لتر اوفيسيال. لتر اوفيسيال يعني رساله رسميه، رساله رسميه اوفيسيال. يعني ملي تنقولوا رسميه بمعنى ان خاص يكون فيها يعني الضوابط الرسميه، ما تكونش اميكال. داكوغ. اذا هذه سادسا. داكوغ. اذا هذا هو الامتحان اللي كنقترح عليكم باش تقوموا بالانجاز ديالو. اذا كيف ما تنقول لكم دائما حاولوا تنجزوه بشكل شخصي ياك. ثم باش تعرفوا المستويات ديالكم، ثم من بعد غادي نعرض عليكم يعني الحل ديالو، التصحيح ديال هذا الامتحان. داكوغ. اذا كنشكركم على حسن التتبع ديالكم، وتنذكركم بالمساله الجديد اللي كاين في القناه اللي هو مساله الانتساب. اذا الانتساب تيمكنكم من مجموعه ديال المزايا، منها يعني انكم من اهمها انه تولي عندكم الحق انكم تصيفطوا لي اي تخراج عندكم ونخرجوا عليكم، تنكون ملزم باش انني نخرجه ياك. هذه اول حاجه. كذلك الا شي حاجه ما فهمتوهاش في شي درس فانا تنكون ملزم باش انني نشرحها لكم داكوغ بشكل فردي. داكوغ. هذا من ناحيه. دونك فوالا. بالنسبه للاشخاص اللي كيصيفطوا لي يعني تخراج وهذا والاسئله على شي حاجه ما فهموهاش، فراه جو سوي ديزولي. دابا هاد الاشياء هذه كتولي مرتبطه فقط بالانتساب. يعني قوموا ديروا الانتساب ديالكم وانا معكم. في حاله الا لقيتوا صعوبه فانكم ديروا الانتساب ممكن تواصلوا معايا عبر الواتساب، عبر الواتساب في الرقم اللي غادي يبان في الاخر ديال هذا الفيديو، اللي كيبان غالبا في اغلبيه الفيديوهات. اذا تواصلوا معايا عبر هذا بانكم لقيتوا صعوبه باش انكم يعني ديروا الانتساب، وغنشوفوا شي حل. داكوغ. اذا هذا ما كان. شكرا على حسن تتبعكم والى لقاء اخر.